بالنسبة لي بصفة عامة ماذا بيا ما نتكلمش على السيد نتاع العبدي. انا عندي un contingent في ال groupe، j'essaie de le protéger tant qu'il est là. معناتها on essaie معناتها de le faire progresser، نحبوه معناتها يكون من احسن من الافضل، فهمتني؟ certainement انا je le connais من l'équipe nationale نتاع ليبيا، كان في l'équipe olympique، ماهوش توا معناتها نعرف زعبيه، c'est un élément معناتها brillant، mais ماهوش داخل في المنظومه، معناتها في عدة اشياء معناتها لازم نكملهم باش يوصل معناتها. معناتها لعب زوج مباريات، ما نحب ال rendement تاعو لازم يكون افضل من هكا، حتى sur le plan معناتها ما نقولش يمركوز، ما نقولش يسجل، حتى في ال plan collectif c'est très important منسجم مع المجموعه، وتعرف معناتها انه نخدم ياسر ضغط، معناتها على الاقل يعاون من النواحي هذه. bon، ان شاء الله ربي يعطينا الوقت الطيب، حاضر ماهوش معناتها في المستوى اللي ينجم يكون موجود اساسي، خاصة عندي انا حاضر معناتها الخميس الموجود باش يكون الخميس الاساسي. سير ربيع. سير ربيع لاعب مميز، معناتها نشكره على ال rendement اللي عطاه في الماتش، خاصة بعد إصابة أي من محمد شمسي، نجم يكون ضعيف فيصل من أعلى طراز، قادر باش ينجم ياخذ نقطة وقادر باش المستوى نتاعو يتحسن من أفضل إلى أفضل. malheureusement معناتها الإصابات اللي عندنا ما خلاتوش يكمل يوصل، كان كمل عمل 3 ماتشات ممكن وصل لمستوى أعلى. العام الطبيعي ينجم يحكم فيك. الكنيسي من ابرز المعامل في تونس، نقول لك معناتها l'un des meilleurs attaquants في تونس، اللي ما كانش هو احسن واحد في تونس. donc معناتها اذا عندي الروج لاعب ما نجمش معناتها خاطر يلزم هذاك نحطو هاجم معناتها الناحية الفلانية نقطة في تونس. اللاعب لازم معناتها تلقى له بعض ويمشي يلعب، ونجم يكون على اليسار ولا على اليمين، ونجم يعني par la suite يدخل داخل ويسجل، وهذاك اللي صار في الماتش مع فلان تاع كان داخل كان وسجل هدف. ماشي.